أنه فعلا الحمد لله النطاق الجماعي المنظم لعمل الجماعات المحلية سابقا الجماعات الترابية حاليا عرف تطور كبير وفق ما جاء في المداخل ديال الدكتور المحترم. تطور منذ 1976 آخره التعديلات التي طرأت سنة 2008 قبل الانتخاب ديال 2009 بقانون آخر اللي دخل كما شرح الدكتور بجموعة من التعديلات، ثم أيضا القانون التنظيمي الجديد 113/14 اللي منشور في الجريدة الرسمية يوليوز 2015 اللي كينظم الاختصاصات الجديدة للمجالس الجماعات الترابية اللي اليوم بطبيعة الحال كثير من مقتضيات النطاق الجماعي تم تغييرها وأعطت حرية كبيرة لمجالس الجماعات الترابية في مختلف مستوياتها، سواء الجماعات الترابية على المستوى الأول هي الجهات القانون التنظيمي 111/14، كذلك مجالس العمالة الأقاليم 112/14، كذلك القانون المتعلق بالجماعات 113/14. إذن هذه القوانين كلها لأن نسخت أو عدلت القوانين السابقة سواء ديال الجهات أو ديال مجالس العمالة الأقاليم وكذلك ديال النطاق الجماعي، جابت مجموعة من المقتضيات كما شرح الأستاذ المحترم أنه كانت فعلا قيود على رؤساء الجماعات. جاءت هذه التعديلات ورفعت جزءا كبيرا من هذه القيود أمام رؤساء مجالس الجماعات الترابية، وأصبح رؤساء مجالس الجماعات الترابية كلهم الجهات الأقاليم والجماعات آمنين بالصف. من قبل هذه التعديلات كان الأمر بالصف الوحيد هو الجماعة ديال المستوى الثالث، فيما يعني مجالس العمالة الأقاليم ومجالس الجهات الآمرين بالصف هم الولاة والعمال حسب الحالة. ثم أيضا تم يعني حذف وإلغاء ما سمي سابقا بالوصاية واستبداله بالمراقبة الإدارية، أن القوانين الثلاث لم تعد تتحدث عن الوصاية. يعني صحيح الأستاذ أشار إلى مختلف المقررات التي يجب إحالتها على سلطة المراقبة الإدارية ولكنها لم تعد كثيرة، يعني ثم ما بقاش الوصاية كاين المراقبة الإدارية، وحيث أن الباب الرابع من قانون التنظيمي 113/14 ينص بشكل صريح على أن أي نزاع أو اختلاف فيما يتعلق بمقررات المجلس المحالة على سلطة المراقبة الإدارية إذا كان الأمر يتعلق بالولي أو العامل أو قرارات رئيس المجلس بحد ذاته، إذا كان أي نزاع في هذا الشأن فإن الذي يحسم في الأمر هو المحكمة الإدارية. لم تعد وزارة الداخلية تعزل الرؤساء، الذي يعزل الرؤساء هو القضاء. المسؤول الجماعي السياسي الآن ما عندوش باقي باش يتدرع بأنه الآن مقياد أو لا مقبل أو لا في جميع المستويات ديال التدبير الجماعي، سواء على صعيد الجهة أو المجالس ديال العمالة والأقاليم أو الجماعات الترابية في مستواها الأدنى ديال المحلي. من هذا المنطلق هذه المسألة ديال التدبير التشاركي اللي الآن الجماعات خدامة فيه، التساؤل ديالي هو أنه واش هذه التوصيات اللي كيطرحوا أو اللي كتخرج بهم هاد الورشات ديال وهاد الاجتماعات وهاد اللقاءات واش هي للتنفيذ الحقيقي أم هي مجرد أوراق كسائر الأوراق اللي كتدار شحال هذه وللاستئناس بها أو مجرد عمل روتيني كامل؟ المداخلة ديالي هنا فيما يتعلق بالورد الأراضي اللي مع الأسف الشديد هي دارت يعني التراب ديال السكان، جماعة التراب ديال السكان ولم تستفيد فيه السكان. المداخيل ديالها حتى قيل لي على أن المداخيل كدخلها البلد يدير، هذا ظلم بعينه. نحن كمجتمع مدني وكالناس ديال المدينة كنطالبوا بتضافر الجهود لا مجتمع مدني لا الجماعة لا كل من يهمه الأمر ديال الإسكان لإعادة النظر في ما وقع سابقا، لأن لا يبقى واحد المساحة
بالذهب سميتو عليه وفقط يستغلها الشخص كدليل أهل الترفيه وما كان بحاجة إلى تلك البقعة حتى خصو غير شوية ديال كذا، ولكن يشدوا ديك المساحة كذا بزاف. الضرورة تقتضي إعادة النظر فيما وقع. عندما نقرأ هذه القوانين تحولت الجماعة من يعني إدارة ملحقة بوزارة الداخلية إلى مقاولة اجتماعية واقتصادية. أصبحت الجماعة اليوم مقاولة، لذلك يجب على رئيس الجماعة بحكم القانون أن ينظر إلى الجماعة بنظرة المقاول، أن يسعى إلى الربح أولا. بقات الجماعة ذيك الملحقة تعطي رخص الدفن وتسرح القوى التسجيل اللي يجيبوا وتبدل البولات في الزناقين. هذا الشيء مشى، اللي بغى يدير هذا الشيء يدير ضروري. اليوم الجماعة بحكم القوانين وبحكم الاعتمادات المالية المتوفرة يجب أن تنهض بالقطاع الصحي والتعليم والتشغيل والسكن. إلا جينا نشوفوا القوانين، نعم القوانين تواكب. تقول سيدنا إبراهيم أن الوصاية انتهت، الوصاية لم تنتهي بعد. لماذا؟ بحكم القانون. لأن 113/14 جاب بالمراقبة، والمراقبة يعني أخطر من الوصاية. لأن المراقبة يعني كي بدينا نراقبك أنا غنستعمل المراقبة القبلية ونستعمل المراقبة البعدية. إذا غتكون هذه المراقبة بلاصة الوصاية هي المراقبة القضائية البعدية، نعم. إذا غتكون غير المراقبة تاع الأشخاص اللهم الوصاية مفرطة. اللي بغينا يكون الانتقال إذا كانت الإرادة السياسية هذه الدولة أن تنتقل من الوصاية والمراقبة إلى المواكبة والمصاحبة. بغينا لاكومبانيومون. فبالواقع المر والمرارة التي نحس بها كمسؤولين سابقين في هذه المدينة، فمارست جميع أساليب التنكيل والترهيب من أجل نهب هذه المدينة. فأقول أننا الآن حان الأوان انطلاقا من بداية هذا المجلس، وأنا ما تلوحش نور بهذا المجلس ولا تنسى مش عازم من هذا الكلام ديالي، ولكن أتمنى وأمنيتي من أعماق قلبي أن أرى هذه المدينة أن تزدهر، لأنه لابد أن يكون تغيير شامل في هذه المدينة. لأن الآن تنشوفوا لقاءات، تنشوفوا محاضرات، تنشوفوا التشاور، تنشوفوا المقاربة التشاركية، تنشوفوا الإلقاء ديال التواصل، تنشوفوا الشباب يناقش، تنشوفوا سابقا ليس هناك نقاش. وأقولها بصح العبارات ويعرفها الجميع، لا التجار لا إعلاميين ولا متتبعين ولا الإخوان اللي تدمروا في حياتهم وتدمروا في حقهم في هذه المدينة. فهذه المدينة لابد تعطى اهتمام لهذه الناس لهذه المدينة، وبالخصاص ولا بالخصوص الجرف اللي كانت من قلعة المناضلين اللي عمرو ما دار فيها حتى شي حاجة، لا من تبليط لا من الإنارة ولا من أشياء كثيرة. طرس كذلك باقي فيها الخصاص، مدينة إنسكان باقي فيها الخصاص. ولكن أيها الإخوة والأخوات، قبيله واحد أخ دخل دواء على الجولف راه يداه معروفين داكشي، راه كلشي تاريخ لا ينسى. ولكن واش غادي نجيو اليوم نحاسبوا هذا المجلس ونقول لي خصك ترد لنا الجولف؟ يستحيل يا إخواني. راه نهار تنقولوا بينما الرمال ديال الواد اللي تيموتوا فيها أولادنا اللي تيخلوا فائد ديال بروفوندور ديال 30 متر 100 متر ديال البروفوندور، ملي تنقول اللهم ينهضوا من الكر تيقول لك شغلك انت السوق كانك شكون تيديوه؟ تيديو الاباطره الصحاح اللي خارجين من مدينه انسكان. راه انسكان الخيرات ديالها خارجه من برا ديال انسكان، خارجه من انسكان لبرا ديالها. راه الناس اليوم تيستافدوا من مدينه انسكان، ما بقوش ساكنين في انسكان، ما تيستافدوا ما حتى في شي انطلاقه من الانطلاقات لا ديال التصويت ولا ديال التأييد ولا شي حاجه من هذا القبيل. وحنا تنشوفوا اليوم ان مشاكل كثيره، راه ما كاين حتى شي رقعه من الرقع اللي دار فيها شي حاجه باقي في هذه المدينه، هادشي معروف. ولكن لابد ان نساهم جميعا لانجاح هذا المجلس،
لانه تنرهنوا للشباب ديالنا وتنرهنوا لبلادنا وتنرهنوا للابناء ديالنا، وتنشوفوا ملك البلاد نصره الله كيفاش تنتقل ويكافح ويجاهد ويسهر من اجل هذا الشعب، من اجل الامهات والاباء والجميع الشرائح ديال المجتمع المدني. ولكن ملي تنجيو نتفقوا مع مسؤول دون المستوى ويتعامل بواحد الطريقه غير لائقه كما قال سيدنا في الخطاب ديالو، وتتشجيع الناس اللي هما قانون واعيين وتدخل بواحد المعامله طيبه. بحكم انني متصرفه في القطاع الصحي يعني هناك اشكال صراحه بالنسبه للوضع الصحي ديال المدينه، المرفق الصحي بالنسبه للمدينه. واظن بان المدينه كتستاهل يكون عندها ان هوبيتال بروفانس، ان هوبيتال بريفكتورال في المستوى اللي كيليق بالمدينه. نتوما كتعرفوا جميع بان لوبيتال ديال زكال سي لوبيتال ديال اغي دير كان هو مجرد مستشفى تخصص معين، كانت الديرماتو، كانت لا بنوموفيزيو، من بعد كانت لا بسيكياتري. فمن بعد يعني نظرا يعني للتغيرات اللي طرات على المستوى الديموغرافي وكذلك على المستوى يعني مستويات متعدده، كان من اللازم ان المدينه توفر على مستشفى. فهذا المستشفى يعني في نظري لا يليق يعني بالمدينه. المدينه كتستاهل مستشفى يعني في المستوى ديالها، واظن بانه هذه زاويه نظر ارجو ان لا اخذ عليها، لان المستشفى في نظري خاصو يتواجد يعني المكان ديال وجود المستشفى خاصو يكون ملتقى الطرق. علاش؟ وتكون الطرق يعني الطرق واسعه، الطرق العريضه، الشوارع العريضه. لماذا؟ لان ملي كتكون الاورجونس خاصها تدخل ما تلقاش عرقله السير. دابا كان واحد كتمشي للجونس علاش شحال غادي تمر تما تيموت المريض، علاش شحال غادي يدخل الامبولانس لوبيطال حتى غادي يموت المريض. ففي حين ان مثلا مكان وجود لومبلاسمون ديال العماله كان يعني المكان ديال تواجد لوبيطال. بالنسبه لواحد السؤال كنطرحو السي البخاري متعلق، وانا عجبتني الفكره بان الجامعه حاليا ما بقاتش خص نضر لها المفهوم التقليدي الكلاسيكي، وانما هي اصبحت عباره عن مقابله. وصحيح انا غادي نوقع التساؤل ديالك في الاطار القانوني ديالو. كاين عندنا واحد الماده في القانون 078 اللي هي الماده 140، ونتمنى انكم كلكم تردوا معايا لهذه الماده لانها مهمه، وماشي القانون كيتعلق بالانسان في المغرب كله، لان احنا كنا عندنا غير على بلادنا كلها. هذه الماده 140 من القانون 078 كتعطي واحد الامكانيه للجماعات المحليه، اي جماعه محليه واي مجموعه ديالها، احداث شركات تسمى شركات التنميه المحليه او المساهمه في راس مالها باشتراك مع شخصين او عده اشخاص معنويه خاضعه للقانون العام او الخاص. اذا باش نشرح، ولا من حق الجماعه المحليه دير شركات مع اشخاص ديال القانون العام، غير هو المشرع حدد الغرض ديال هذه الشركه هو حدود انشطه ذات الطبيعه الصناعيه والتجاريه، واستثنى المشرع تدبير الملك الخاص للجماعه. اذا حيث تدبير الملك الخاص اذا كان شي غرض ديال الطبيعه الصناعيه والتجاريه يمكن انشاء شركات، وهذه الشركات يعني يطبق على القانون ديال قانون شركات المساهمه، قانون 95/17 جامع المقتضيات اللي كتسري على الشركات المساهمه تشريع على الشركات. والمشرع عطى انه اذا دخلت الجماعات المحليه في شركات مع اشخاص من القانون العام الخاص خاصها تساهم بواحد المساهمه ما تقلش على 34%، يعني الثلث. وهذه الامكانيه لو طبقت غتولي الجامعات المحليه عندها مداخيل، يعني يمكن تعتمد على نفسها. اذا هذا مستجد جميل كنتمناو باش تعمل فيه بلادنا وفي انسكان كنشتغلوا فيها. بخصوص الاسئله المتتاليه، كل الاسئله كتدور على تدبير الشان المحلي سواء من الناحيه الاقتصاديه او الاجتماعيه او الثقافيه الى اخره.
عندنا الاطار القانوني الماده 37 ماده 36 37 38 39 40 41 عطات المجلس صلاحيات واسعه في تدبير الشان الثقافي الاجتماعي الاقتصادي. وغادي نمشي النقطه على حده فيما يتعلق بمساله التوظيفات. هو صراحه هو المجلس يساهم في خلق التوظيف، هو لا هو غير مجرد كيساهم في التوظيفات. كاين واحد الماده 36 هذه الماده 36 كتعطي للمجلس القيام بجميع الاعمال الكفيله بتحفيز وانعاش تنميه الاقتصاد المحلي، وهذا مصطلح عام. فيما يتعلق بالارشيف او التاريخ كاين عندنا الماده 41 كتعطي للمجلس انه يقوم بجميع المبادرات اللي كي يساهم في الحفاظ على خصوصيات التراث الثقافي المحلي. اذا عندنا اطار قانوني. فيما يخص الجانب الاجتماعي اللي ذكروا الاخوان الاشكال اللي كنعرفوه في المحطه الطرقيه والمتشردين، انا غادي نربط هذه المساله مع الاطار القانوني. اولا كاين الماده 41 من القانون 0078 اللي كتعطي للمجلس امكانيه خلق مراكز للايواء. وهنا راه إنسكان راه ما كاينش فيها مراكز للايواء بالشكل كافي، وهادشي راه كنشوفوه حنا في العمل ديالنا. يعني مراكز الايواء ملي تيكون واحد الطفل متشرد ولا يعني راه ما كاينش فين المراكز فين غادي تحطوا هاد الوليدات. بالتالي كنتمناو من المجالس ان شاء الله ينشئوا ويفكروا في انشاء مراكز الايواء. الجانب الصحي انا شخصيا سبق لي زرت مستشفى ديال الامراض العقليه اللي حنا في النيابه العامه عندنا صلاحيه المراقبه ديالو، راه كاين وضع مزري جدا. المستشفى ديال الامراض العقليه ليس بمستشفى مستقل، هو فرع محلي تابع لمستشفى اقليمي، وبالتالي حتى الميزانيه ديالو هي ميزانيه فرعيه. يعني كتعطى المستشفى وهذا المستشفى الامراض العقليه كاين في إنزكان، راه القدره ديالو ما خصهاش تفوت واحد 60 نزيل. ملي كتمشي كتلقى 100 120 130 140 في وضع مفرط. وسبق لينا حنا درنا اخبارات للسيد العامل والجهات المسؤوله الوزاريه قصدا اولا يعني اعاده هيكله هذه المستشفى الامراض العقليه بواحد يعني بشكل اللي يحترم الحرمه ديال ذاك النازل. راه يعني ومن هذا المنبر كنتمناو من المجلس الجماعي والسيد الرئيس راه بجانبنا يفكروا في هذه المساله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم شاركنا بمداخلة في هذا الجمع المبارك المتعلق بالاحتفاء بمجموعة من الأشخاص اللي أسدوا خدمات جليلة للمجلس الجماعي بمدينة إنزكان. واليوم الحمد لله قدمنا مداخلة علمية حول قراءة في الميثاق الجماعي الجديد القانون 0078. حاولنا ما أمكن نسلطوا الضوء على الاختصاصات الموكولة للمجالس الجماعية وكذلك لرؤساء المجالس الجماعية، وحاولنا نقوم بقراءة نقدية لهذا القانون ونشوفوا الإيجابيات والسلبيات ديالو. وبالتالي يعني كانت يعني كما وقفنا على التعديلات اللي خضع عليها هذا القانون خاصة سنة 2003 وفي 2009، وبالتالي خرجنا بواحد المجموعة من الخلاصات بأن هذا القانون 0078 أعطى صلاحيات واسعة للجماعات المحلية لتدبير الشأن المحلي، وأعطاها يعني لتدبير الشأن المحلي على جميع المستويات سواء الاقتصادية الاجتماعية الثقافية إلى آخره. كما شاركنا في الاحتفاء بمجموعة من الأشخاص ويعني أعطيناهم مجموعة من الهدايا الرمزية عرفانا واعترافا بالخدمات ديالهم. وتنشكروا جمعية قدماء المستشاري بلدية إنزكان على هذه البادرة الطيبة، وكنتمنى لهم التوفيق وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم.
اليوم السبت 24 دجنبر 2016 بقاعة الاجتماعات بمقر الجماعة الترابية لإنزكان تم تنظيم نشاط متميز بتعاون مع جمعية مستشارين السابقين للمجلس الجماعي لإنزكان، أعضاء المجلس السابقين خلال منذ 1960 إلى 2009. اللقاء كان مناسبة أولا للتواصل، مناسبة لطرح البعد التنموي للمدينة خلال المرحلة المقبلة، مناسبة لمناقشة القانون التنظيمي الجديد للجماعات الترابية بصفة عامة، خصوصا منها القانون 113/14 المتعلق بالجماعات. كنشكروا السيد نائب وكيل الملك بمحكمة الابتدائية لإنزكان اللي حضر واضطر المحور القانوني، وكنشكروا كذلك الجمعية اللي طرحت هذا الموضوع ونظمت هذه الورشة هذه واستدعت مختلف المستشارين وكرمات واحد كالمناسبة ديال تكريم مجموعة من الفعاليات يعني اللي كانت المنتخبة اللي كانت خلال هذه المرحلة هذا المسار منذ 1960 1976 1983 1992 1997 2003 و2009. يعني تم تكريم الفوج الاول، يعني اختيار كل شخصيه في كل مرحله من هذه المراحل. نتمنى ان شاء الله هذا المسار ديال التكريم يبقى مستمر وان يحتفى بكافه المنتخبين اللي بطبيعه الحال قدموا خدمات جليله وكبيره جدا لهذه المدينه، ونتمنى ان شاء الله ان تستمر الجماعه او عفوا الجمعيه ديال المنتخبين والمستشارين الجماعيين في هذا العمل. والمجلس الجماعي عبر كم من مره وسيعبر اليوم وعبر اليوم كذلك على انه سيبقى رهن اشاره هذه الجمعيه لمختلف الانشطه ان شاء الله اللي غتكون مستقبلا لخدمه هذه المدينه. شكرا.